اجي بالراحه. الحمد لله وفضل بقى وراح اروح انا بالشويه بتاع الظهريه دي كده كله تمام اهوتي وبعدين البتاع الحمد لله نروح بقى راح اروح مش عارف اهلا ازيك يا حبيبي عامل ايه؟ انا عايز احلى دقني. عايز تعملهاش؟ احلى دقني. اطلع على الكرسي يا معلم يلا. اما اجيب لك الفوق ما المعلم فندق فين؟ فندق مين؟ هو المعلم كان بيحلقها ليه؟ انا مش عارف هم واقفين هناك ما اعرفش اي حاجه اطلع على الكرسي يا معلم ابشرني وادعي ايه؟ ايه؟ شيلني شيلك؟ كرسي عالي. انت عايز لك الخشبه بقى كده انجز بس عشان انا مش واقف. نقع كده خليها احط الخشبه بقى حط عليه. ايوه بسم الله الرحمن حط عليه. الرحيم انت عايز لك 15 يشيلوا؟ لا بس يا معلم يا معلم. اقبل يا معلم اقبل يا معلم. بس يا معلم هياخدك المعلم محمود مغربي زيت. 10 كده لا يلا نوم. هتوقعني. لف كده اهدي نفسك كده وصل راسك على الكرسي اهو. لف كده لا نقف يا معلم. ايوه احلى دقني بقى عشان مش واقف. بس انا احلى لك انت هنا بقى انت هتحلق دقني كده. ايه؟ لا وشك تبنيان دي الحلاقه الجديده بقى دي الحلاقه الجديده الله يبارك يا معلم. لازم تبقى فاكر المرايه ووشك ليه عشان انا اعرف اتعامل الله يبارك يا معلم محمود. 10 ريال انت لسه ما اتعلمتش حلو. ها؟ ما اتعلمتش فيه. ده المعلم محمود الله ينور عليك. هاي خدمه يا معلم في ثانيه في لا ثانيه استنى. ثانيه يا معلم استنى يا عم خف. ده انت بتغلب يا انت عايز لك سير الباقي ناس خلاص بقى. اجي بالراحه.